وفاة الفنان العراقي المرحوم سعد مجيد زوج الفنانة آلاء حسين السابق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم متابعين قناتي الأعزاء. الجديد بالقناة يسوي لنا لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصله كل جديد. وفاة الفنان سعد مجيد، أعلنت النقابة العراقية اليوم وفاته أثر مرض عضال، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. أول ظهور له كان بمسلسل افتح يا سمسم بالجزء الأول، وبعدها بدأت تتوالى أعماله الفنية داخل العراق وخارج العراق، مثل بسوريا وبعمان. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. أيام الأخيرة كانت كلش صعبة، توفى بسبب إنه حالته المادية كلش كانت صعبة، وكذلك حالته المرضية. تعرفون إنه بعد ما طلق آلاء حسين ظل عايش وحيد، ولقاه جوارينه بعد ما 3 أيام فاقد الوعي ببيته، لقاه جوارينه واقع بالقاع، فشاله ووداه للمستشفى. وبعدها بيومين نقابة الفنانين العراقيين راحت شافته وأخذوا صور وياه، لكن أكيد تعرفون واحد 3 أيام يبقى بالبيت واقع، وهمينه فترة كلش كبيرة إنه هو قاعد بالبيت وحيد، أدت إلى مرضه في مرض عضال القلب. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة.